حطوا like واشتراك وجرس التنبيهات عشان جديد و enjoy. فاليوم يا جماعة اني رح العب بهيدا الباركور واغدر في الناس. شوفوا شوفوا كم لعبت، كتير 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 لعبت. ان شاء الله اوصل للنهاية واعلمكم فرجيكم كيف لعبت كم، يعني كم مو كيف. ماما انا محترفة، بس الان مشان هو معاه اللطاشة فما رح نوصل الاحتراف. بيقولوا كثرة الاحتراف مو حلوة. حلو حلو، حليت كتير. okay شوفوا اليوم اقدر في الناس زي ما قلت لكم، واني لما اغدر في الناس يمكن يغدرون فيي. شفتوا بداية الغدرة، انا اللي غدرت في نفسي، ما هم اللي غدروا فيي، هم انا اللي غدرت فيهم. شوفوا هدول الحمرات مو كويسين، مو حلوين. okay خلينا بس لهون هون. ويبي هيدا الليزر اول ما تدوسوا عليه راح تشوفوا حالكم في الجنة. ما بمزح امزح، انه هو شوفوا بسم الله ما حدا بيقدر فيه. اول ما تدوسون عليه ليه يعودني من هون؟ خلاص راح العب بالاحترافية، يمكن ما العب فيها ويمكن اقلل الاحترافية كثير. okay فلا تقولوا ان هيدا كل احترافيتي، نص احترافيتي قضيتها تحت ونسيت اني اصور لكم. آه يا قلبي الصغير، إن قلبي الصغير لا يتحمل ذلك. كيف تعملون بقلبي؟ قلبي الصغير لا تذهب إلى الجنة إلا بعد ما تدوس الليزر. okay يما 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 يما. شوفوا هذا الحمد لله، لأنه بدي ناس يجوا مثلا أقدر فيون. Oh my God. شوفوا هذا الليزر لو دوس عليه أكثر من مرة رح جماعة. وهيك وصلت لهون. شوف أول ما يجي واحد نعمل هيك، قرب على النجاح. شوفوا بدنا نشوفه من هون. بدي اروح سريع سريع سريع، بدي اجيب اللطاشة. شوفوا ان شاء الله راح اعمل لكم فيديو انا العب بهاي الباركور، انا العب اصور وانا العب واقعد هونيك. okay يعني فهمت الفكرة، اني اصور وانا قاعدة العب هيك، يعني العب من البداية لهونيك. okay اختي تعالي الطشك، تعالي لا اغدر فيك، اغدر فيك، تعالي يا اختي. لا لا تغدري، لا تغدري فيني. إيه تعي تعي وبس. لا ماني راح اجي. ها يا ماما شو شو ضربت، ما بدي الفكرة يا جماعة. شوفوا هيداك الدرب كان بدي امشي على السور معلش ليوصل واجيلكم. okay جماعة ليوصل واجيلكم، قررت افرجيكم طول البرج. يا ماما ضرب من هونيك، كم فيني اتحمل ساعات. شوفوا هيدا طوله، شوفوا تخيلوا مرة كنت وصلت لهونيك عند السلم هيداك. شوفوا رح افرجيكم لهون عند هيدا وين ضربت. هيديك الساعة كنت بصيح. خلوها الناس اللي انا اغدر فيهم شو رح يعملوا. شوف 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 لوين وصل. بدنا نقول لك bye bye و sorry. لا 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 لا، ما زبطت الغلطة جماعة. شو رح اعمل؟ رح اخذ هيدا المخفي. جماعة ما بده يوم الآن. يا على قامتي بدي اروح لعنا. لا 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 please no please don't be ugly. شو عم بيقول هيدا؟ والله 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 ختمت، والله ختمت قال. جماعة راح اعمل الآن؟ ها ها. لطشتي؟ لا ما لطشته، هو رمي بحاله. شوفوا يا جماعة، خليه ليجي واحد وانا فرجيه. جو جو سنورة دارين داري بورلا يا ماما متحمسة. جو جو سنورة داري داري. تصدقوا مشان حبايبي الغاليين، انتوا عارفين بخطتي. انتوا عارفين شو رح اعمل؟ قوليلن، قوليلن يا لانا. هتشوفوا الآن إيش رح أعمل أنا ولورام. الحركة الثانية مشانكم يا أغلى ناس بالكوكب. رح أعمل الحركة اللي كان متوقع يكتب لي بالتعليقات ويحط لايك. بدي أقول لكم أنا ولانا مع السلامة.